واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم واش راح نديرو لي صابلي بريستيج. فوالا لي صابلي بريستيج. دونك حنا العجينه راهي موجده، كنا درناها ديجا افون. الوصفه راهي عندكم. وهنا واش نديرو بوغ لا ديكوراسيون. دوكا راح نديرها ديكوري. هنا خيرت هاد لي مول يعني هايلين براتيك. عندنا هنا ان كولورون روج او ميم طون ان اكستري. فوالا عندنا هنا لا جولي هايليك. هنا عندنا بانسو بيان سور، هاوليك بانسو. هنا عندنا بيان سور لي هنا عندنا تاع ملون غذائي فضي، وهنا ملون غذائي ذهبي، وهنا نوات كوكو للتزيين. هنا عندنا شوكولا بلون اي شوكولا نوار. انا درتها بدو موديل، شوكولا نوار شوكولا بلون. فوالا نروحوا لطريقه التحضير. هاي ليك دوكا لاباط بيان سور راهي هنا. نروحوا قلت لكم نخدموها اون دو فوا. حنا ناخذوا النص هدايا نحلوه، نديرو له فارين ونبداو نحلو لاباط ديالنا. توجور استعملوا الفارينه في لو غولو وفوق العجينه باش كي تحلو سهل لكم. نتوما ديروها رقيقه شويه باسكو راح تنفخ. درنا ديجا نسباتي لا لوفر في لاباط يا اخي. فوالا بهاد السمك هكذايا. دوكا واش راح نديرو اونطخو لو مول تاعنا من هاد لو كوتي مبرج ونبداو نطبعو. فوالا نبداو نطبعو كاع هكذا. انا نزيد نحل شويه. فوالا ونزيدو نكملو نطبعو بنفس الطريقه يخرج لنا بهذا الشكل. هايليك هامليك خياتي وهامليك البنات. دوك انا واش راح ندير؟ ناخذ بيان سور سنيوه ديالي ونحطهم في سنيوه وبريشوفي الفوغ 180 بوندون 12 مينوت 10 مينوت 10 مينوت 12. تلقاوهم وجدوا وطابوا. اون روتير ومن بعد نبداو نديرو لا شوكولا ديالنا هكذا. هاوليك شوفوا راني دوبت لا شوكولا بيضه. دوكا انا عندي هاد لو مول. انا دوكا راح ندير هذاك لو مول اللي قلت لكم نخدم. نحط لا شوكولا نحطو هكذا ونمشوها. فوالا مشوها بالمغرفه، لازم تكون مغرفه رقيقه فريمون فين. الزوائد نحوهم غير بيدكم. فوالا نزيدو نكملو هكذا. مشو هكذا وهي تمشي لا شوكولا ديالكم. هي تحب لو كالم يعني يفوت بافيني. فوالا نزيدو نكملو. عرفوا برك كيفاش هاد الزوائد غير بيدكم هكا نحوه. فوالا
فوالا هنا نحو الزوائد. دونك الزوائد كي تنشف نحو الزوائد بالموس يا با بروبليم. دوكا انا نكمل كاع المول ديالي بلا شوكولا بلون، بعدا نتلاقاو ومن بعد نديرو لا شوكولا نوار في ان اوتر مول، نزيدو نديرو لا شوكولا نوار وتحطوهم بيان سور في كونجيلاتور واحد 3 مينوت تم الشيكولا تشد يا با بروبليم. تعاودوا تروتيريو لي مول تاعكم وديموليو، نوريلكم كيفاش نديموليوهم. هامليك شوفوا بعد ما خرجناهم من الكونجيلاتور دوكا حنا واش نديرو غير هكذا يجونا. هذه الاولى هامليك رانا ديمولينا، هامليك شوفوا كيفاش يخرجوا. نتوما ديروا لهم غير هكذا برك يجوا في يدكم، روحوا لهم بالعقل باش ما يتكسروش باسكو سون فراج. فوالا هايليك واحده اخرى. دوك انا هامليك لي موديل اللي درناهم اون بلون ومن بعد غير ينشفوا الاخرين بلو نوار نوريهم لكم. دوك انا نديموليهم كامل ومن بعد نوريلكم بالشوكولا نوار. هامليك هام كاش خرجوا لنا البنات، هادو هما هامليك على شكل مسياسات. هامليك خياتي حنا خدينا لو دوغي لو ناكري بيان سور. انا دوكا درت هاد لو نوار درتو اون ناكري ودوكا لو دوغي نديروه في لو بلون. لو بلون يجي شباب، ريغاردي تجي حاجه والله روعه. شوفوا على بها يقولوا لهم صابلي بريستيج، التحفه ديالهم. شوفوا هاكو تشوفوا والله روعه. دوك انا نكمل هادو كاع، نكمل لا شوكولا تاعي نديكوريهم بالناكري ناكري ودوري ومن بعد نتلاقاو باش نمونطيو لي صابلي تاعنا، يعني باش نلصقوهم باش نشوفوا لا ديكور. فوالا خياتي بعد ما ديكوريت لا شوكولا هذيك دوك حنا نلصقوهم توجور بلا جولي هايليك. دوك حنا نديرو باغ اكزومبل هذا من فوق نجوزو عليها كاع باش تلصق لا شوكولا تاعنا. فوالا دوكا نعمرو الوسط. فوالا شوفوا نتحصلوا على ان صابلي فريمون بريستيج تري جولي. دوكا نديرو في لو بلون نزيدو نديرو لا جولي توجور ونزيدو نديرو هذا من الفوق ونديرو توجور هيدا ونديرو باغ اكزومبل نديرو هذا لو بلون اللي جولي. هامليك دوكا عمرناهم درناهم هادو اون بلون ولو ناكري من الفوق. ريغاردي يعني سي تري جولي. فوالا سي تري جولي. فوالا دوكا هكذا نكملو كاع لي صابلي ديالنا بنفس الطريقه اللي قلت لكم عليها ونتلاقاو في طبق تقديم باش نوريلكم لي صابلي بريستيج تاعنا فينال. البنات شوفوا لي صابلي بريستيج تاعنا والله يخرجوا ما شاء الله روعه في لو ديكور والبنه. ما عندي ما نحكي لكم فيهم. واش نقول لكم البنات ابونيو ودقوا الجرس باش يوصلكم جديد تاع الوصفات يا امتيجه من عندكم. و اون بتيت رومارك انا درتهم بلا جولي، كاين اللي لصقتهم وكاين اللي لصقتهم بالمعجون، يعني نتوما واليكم الاختيار. امتيجه من عندكم.